هو انا عمري قصرت في حاجه يا معلم؟ ليه اطلع من الحسبه الشهر ده؟ اتخد منك وطلع يا حجاج. وبعدين كل زرعه بتنادي على اللي يوزعها. طب ما الزرعه بتاعت الشهر ده بتنده عليا يا معلم. طب ده انا حتى سامع صوتها في ودني وهي بتقول لي يا حجاج يا حجاج. انت عارف يا حجاج ايه وجه الشبه بين الفرسه والمحشش؟ نورنا يا معلم. الوهم. الاتنين فاكرين انهم سايقين مع انهم الاتنين متساقين. امال مين اللي ساق يا معلم؟ انا. الله اكبر عليك يا معلم. طب قسما بالله كلامي معاك بيكيفني زي السجارتين اللي بشربهم بالظبط. بتقول حكم ومواعظ كده دواء. بحس ان ابويا الله يرحمه لسه عايش. ربنا يديك العمر والصحه طبعا. بقول لك ايه يا حجاج، تعال افرجك على حاجه. ماشي يا معلم. شوف يا حجاج، العالم كله دلوقتي قايم على فكرة واحدة بس، البيع. ازاي تسوق للمنتج بتاعك. والعالم دلوقتي كله بيتطور وبيجري بسرعة جدا، فلازم نجري معاه بنفس سرعته وإلا هيسبقنا. الله ينور عليك يا سيد المعلمين. بس قبل ما تسوق بضاعتك لازم تسوق المكان اللي انت بتصنع فيه بضاعتك. لازم اللي بيشتري يفهم ان هو بيشتري افضل بضاعة من انظف مكان، كأنه يشتريها من بلاد بره بالظبط. بس انا بصراحه ما كنتش متخيل اللي انا شايفه ده. ده حاجه ولا في الاحلام يا معلم. نظافة المكان من نظافة البضاعة، وزي المثل ما بيقول بالظبط، مفيش ساعة حلوة بتتباع في علبة معفنة. لا يفتح عليك يا معلم. طب لو مؤاخذة يعني أنا خرجت من الحسبة الشهر ده وقلت أجيلك بقى يعني من غير وساطة كده. غبي يا حجاج، يبقى أنت ما فهمتش اللي أنا أقصد أقوله لك. طب ما تفهمني يا سيدي المعلمين. بعتك في سمعتك يا حجاج. سمعتك يعني لو اتحكى إن في حد دسلك على طرف قطعت له رجله. دي سمعة، ها؟ إنما بقى لما يتحكي إن أخو المعلم حجاج القط اتصور وهو بيتضرب على قفاه، كده البيعة ناقصة. ناقصة هيبة.